أهلا وسهلا ومرحبا بالغزيولات والبكوسات والغزيولين ديالي في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم فيه القص والماكله ولي غوسيت. سمحوا لي حيت غبرت عليكم هاد الربع ايام هادي، حيت كنت مسافره دراسيه وما كانش عندي الوقت فين ننزل لكم شي حاجه، ولكن غير رجعت اول حاجه فكرت هي نحط لكم فيديو جديد غوسيت جديده. ولكن قبل كل شيء بغيت نقول لكم شكرا بزاف على الميساج ديالكم، على لي جيم ديالكم، على الدعم ديالكم، لهلا خدتكم عليا وبقاو ديما تدعموني. ونبداو على بركه الله. المقادير اللي غنستعملوهم: عندنا شويه سنجلان، معلقه كبيره الخميره الفوريه، 200 ملل ديال الحليب، 150 ملل ديال الزيت، 60 غرام سكر سنيده، بيضه واحده، قبصه الملح، 8 غرام ديال الخميره الكيماويه مع اي سكر منكه بغيتو، مع 500 غرام ديال الطحين الفورس اللي غنستعملوه الخليط. البنات نتوما تقدروا تضيفوا اي زريعه بغيتوها، السنجلان، حبه حلاوه، هذاك كيبقى اختيار وذوق كل واحد والذوق الخاص ديالو. المهم هنايا غادي نبداو نحضروا العجين ديالنا. اول حاجه غادي نضيفوا المعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، نزيدوا عليه 60 غرام ديال السكر سنيده، ونضيفوا عليه 200 ملل ديال الحليب، ونخليهم يتخفقوا على خاطرهم باش يمتزج الخليط مزيان. تقدروا البنات تعملوها كذلك غير بالخفاق اليدوي، واللي عنده عاوتاني العجانه يستعملها. المهم ماشي ضروري تكون عندك العجانه، بالخفاق اليدوي تخفقها واحد 3 دقائق غير باش يمتزج داك الخميره الفوريه مع السكر والحليب. بعد ما نمتزج الخليط مزيان البنات غادي نغطيوه ونخليوه واحد 10 دقائق ولا 5 دقائق. المهم غير يتفاعل هذاك الخميره، تفاعل وتذوب مزيان في الحليب هي والسكر، وداك الساعه نرجعوا نخدموا بها. صافي هنايا مور دازت داك 10 دقائق اللي خليت فيها الخميره تتفاعل مع الحليب وكذلك داك السكر يذوب، غادي نبدا نضيف بقيه المقادير للخليط وانتم كتشوفوا معايا. صافي هنايا غادي نضيف 150 ملل ديال الزيت. هنايا البنات كانت عندي بيضه كيف ما قلت لكم، ولكن غادي نحتاجو نورمالمون واحد البيضه باش ندهنوا بها الواجهه ديال البويوس ديالنا ولا القريشلات. الوغ داك البيضه قلت بلا ما نضيع البياض ديالها، بيض البيض ديالها وزيدته كذلك مع الخليط حتى فت غير اصفر البيضه اللي غنحتاجها للتزيين. صافي كنزيد عليها هنايا فانيلا ولا سكر منكه. هنايا عندي منكه بالبرتقال والزهر، كيجي فيه واحد المذاق يا سلام رائع. صافي من بعد ما ضفنا الزنجلان، الزيت، السكر، كنضيف كذلك 2 معلقات صغار ديال الخميره الكيماويه، تقريبا ما يعادل 8 غرام. صافي كنخلي الخليط يتحرك ويمتزج مزيان مع بعضياته، وكنزيدوا عليه الطحين شويه بشويه. وهنا صافي كانت جمعت العجينه ديالي ولات على هذا الشكل هذا. خص يكون القوام ديالها خفيف ماشي قاصح البنات، اهم حاجه هي تكون خفيفه. شوف كيف ما كتغطس فيها يدك كترجع تشد، ما كتبقاش قاصحه. صافي انا دخلتها الفران حيت كيكون سخون شويه مع البرد. دابا الفران هو المكان المناسب اللي تقدر تسخن يعني تخمر فيه على خاطرها. صافي كنخليوها من 1 ساعه ونص حتى 2 ساعات باش يلا تخمر على خاطرها.
صافي البنات خليت العجينه ديالي ترتاح ودوزت باش نوجد معكم الطبق الثاني اللي هو الكراتان بالثوم والخضره. وهادو هما المقادير اللي غادي نحتاجوهم. كيف ما كتشوفوا ماشي مقادير كثيره بزاف. نبدا معكم لي زيبيس. غنحتاجو شويه ديال التحميره، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال الربع يابس مدقوق، شويه ديال الثوم، شويه السكينجبير وشويه ديال الملح. هنايا عندي شويه ديال الطوماطيش ولا مطيشه عليه شويه ديال واحد 3 ولا 4 ديال الثومات محكوكين. وهنا البنات تقدروا تستعملوا 2 مطيشات محكوكين تزيدوا عليهم معلقه صغيره ديال عجينه الطماطم، ولا كذلك تقدروا تستعملوا لاصوص ديال المطيشه اللي كتكون واجده. هنايا عندي بصيله كبيره مشلطه ضفت عليها 2 المعالق ديال القزبر والمعدنوس. وهنايا عندي 2 الفلفلات بحجم متوسط. تقدروا تاخذوا اي لون كيعجبكم، ولا تقدروا تخلطوا زعما الالوان، تقدروا تعملوا الصفار والاخضر، الاحمر والخضر. المهم كتبقى الفلفل على حسب الذوق ديالكم وعلى حسب شنو الفلفل نتوما كتبغيو. صافي هنايا على نار مهيله غنعمل المقيله ديالي فيها شويه الزيت ونضيف عليها هذاك الفلفله اللي قطعت. المهم انا ضفت الفلفله هي الاولى علاش حيت البصل ديالي كان ديجا في الكونجيلاتور يعني كونجلي، يعني هابط ما غاديش ياخذ الوقت بزاف باش يطيب، ماشي بحال الفلفله اللي باقي طريه خصها الوقت كثر من البصل باش تهود. صافي غنخليها هي واحد 7 دقائق هيداك، نغطي عليها ونخليها واحد 7 دقائق على ما تهبط ونتلاقاو من بعد. كيف ما كتشوفوا البنات انايا الفلفل هوت صهد شويه، زدت عليه البصل والربيع اللي كان حركته مزيان وتا هما غادي نغطي عليهم واحد 10 دقائق ونرجعوا عاوتاني نكملوا كلشي مع بعضياتنا. صافي هنايا ساليت البطاطا ديالي قطعتها، زدت عليها شويه ديال التوابل والربيع. كيبقى ديك الساعه الاختيار يا اما تقليها يا اما تحمرها في الفران. هنا البنات غادي نزيد عليهم التونه دابا باش يستافد الخليط من المذاق ديال التون، يعني الخضره يدخل معها التون، وكذلك داك الزيت اللي عندي غادي يفيدني بزاف، ما غاديش تنشف لي الخضره، وكذلك غادي يعطيهم حتى هو مذاق مزيان. صافي كنستمروا على هاد الطريقه، كنخلطوا الخضره مزيان مع التون باش كتجانس والتون كيتفرتت ما كيبقاش يعني طرفه كبارين. صافي وكنضيفوا عليه من بعد لي زيبيس العطريه ديالنا اللي عندي، كنضيفها كامل في وقت واحد وكنحركها مزيان حتى كتجانس مع بعضيتها. صافي البنات هنايا كنزيد طوماطيش مع الثوم على الخليط. داك الطوماطيش كنزيدوه اولا باش يعطي اللون، ثانيا كاين بزاف الناس كيعجبهم الطوماطيش يكون مع الخضره، ولكن ما تخليوهش تيهبط بزاف، يعني كفايه انه يذوب شويه ويتصهد. صافي كنحيدوا الخليط على البوطه وكنخليوه يبرد على خاطره. في المقله الثانيه غنوجدوا لاصوص طوماط، نضيف شويه ديال الزيت، غادي نضيف عليها لاصوص طوماط ديالي مع شويه الزعتر وشويه الربيع، شويه السكينجبير، شويه الملح، واليبزه كيبقى على حسب الاختيار. صافي وكتبدا تحركها في المقله حتى كتعقد مزيان. وفاش شفت انا هنايا عقدات شهيت غير المطيشه والبيض ولكن كان الهدف شيء اخر.
كنغطيو البطاطا اللي عندنا كامله، الواجهه كتبقى كيبان فيها غير الخضره صافي. ومن بعد كنزيدو عليها الطبقه الثانيه ديال الفرماج صافي. كنزيدو عليها الطبقه الاخيره ديال البطاطا وكنكملوا باقي الخطوات. هنا البنات غنبداو نوجدوا لاصوص اللي غادي نشدوا بها هذاك الخليط ديالنا. داك الطوماطيش اللي كانت بقات كنعملوها هي الاولى، كنزيد عليها كاس الحليب، بيضه وشويه الفرماج، وكنطحنوا الخليط كامل حتى كيولي على هذا الحال بحال هذا صافي. كنكبوا فوق الطبقه ديال البطاطس وكندخلوا نحاولوا ندخلوا داك لاصوص في المول كامل. كنضيفوا الفرماج من الفوق وصافي كندخلوها للفران. ساعه ونص اللي استغرق الوقت باش نوجدوا الكراتان ندخلوا الفران. كانت صافي العجينه اصبحت جاهزه باش نبداو بها الخدمه. كيف ما كتشوفوا الحجم ديالها كيكون ضعف فاش كنخليوها تخمر، يعني الحجم ديالها كيولي تقريبا 2 ولا 3 المرات على الحجم اللي خليناه الحقيقي صافي. وهنايا كنبدا كنبدا نعمل كورات بداك العجينه ديالي على شكل بويوسات ولا قريشلات، وكنبدا نستفهم في الصينيه. هما هاد البويوسات هادو راه ماشي البويوس البلدي اللي كنعرفوه، هذا بويوس اللي عادي اللي ساهل وخفيف ودغيا كيوجد، ما فيهش بزاف ديال التعب وبزاف المقادير صافي. كنكمل العجين بهذا الشكل هذا حتى كنساليها كامله وكنستفها في الصينيه ديالي. صافي البنات هنايا كنخلي البويصات ديالي يرتاحوا ومن بعد كنجبدهم لواحد 45 دقيقه. كندهنهم بصفار البيض مع شويه د الخل وكندردر عليهم شويه ديال الزنجلان اولا حبات البركه على حسب الذوق، وكندخلهم يطيبوا على نار مهيله. في الوقت كنت وجدت هاد الكرواسات هادو بالشوكولات. ان شاء الله دابا نوريهم لكم في شي فيديو ماشي الا بغيتو صافي. وكان صراحه ناقص غير واحد الكويس اتاي مع داك البويوسات. جاو غزالين البنات فعلا من داخل، جاو هائلين، جاو خفافين بزاف. يعني في العشيه في ميريندا مع كويس اتاي اولا في الصباح كيجيو خفاف بزاف وكيف ما كتشوفوا ماشي صعابين، يعني تعملهم وتخليهم عندك في الثلاجه الا جاو الضياف يعني كيحمروا الوجه وخفافين ما كيتقلوش بزاف، وتقدر تعمل فيهم الحلو كيف ما تقدر تعمل فيهم الملح. يعني ماشي بويوس ولا ماشي قريشلات اللي هما حلوين بزاف ولا مالحين بزاف، بالعكس تقدر تستعملهم كيف ما بغيتي. وهنايا كيكون
كيكون الكراتان ديالنا حتى هو وجد، كتقدروا ترافقوه باي عصير بغيتو. غير انا كيعجبني معاه العصير الفرامبواز، وفعلا كيجي حتى هو لذيذ. وكيف ما شفتوا هو كراتان صحي لان فيه غير الخضره وما فيهش كاع شي مكونات اللي هي ماشي طبيعيه. وصافي هنايا كيكون سالا الفيديو ديالنا. كنتمنى الوصفات تكون عجبتكم، وكنتمنى تجربوهم وتردوا عليا الخبر كيف جاوكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد بوصفه جديده ولا شي فلوق جديد، ونخليكم على خير حتى الفيديو الجاي.